من بعد ما غادي تشوفوا هاد الوثائقي انا متاكد غادي تسافروا لبويبلان. كيك ما عندوش ترونسبور خصو يعرف النهارات اللي غادي يجي فيهم. ساعة رحلو جهة كرسي في الناس هربات. واللي بغى يجي مرحبا به يعرف البلاد. اللي عنده مرحبا به، اللي ما عندوش مرحبا به. وبالنسبه لهاد الطراجي هذا، واش الطريق تجيك شويه مصعبه ولا سهله؟ صعيبه بزاف، صعيبه بزاف هاد الطريق، صعيبه. السلام عليكم. السلام خويا. شكون معايا؟ حمد السائق ديال بويبلان. شحال من مره كدير هاد الطراجي في النهار؟ كنديرهم مره واحده في النهار علي وري وتشوف. عندك الاثنين ولا اربعه كنرجع الجمعه كنبات هنا، السبت كنهبط. شحال من مره كدير هاد الطراجي في السيمانه؟ السيمانه 3 ايام في السيمانه. 5/1/2025. من بعد ما اعلنت مديريه الارصاد الجويه انه غدا الاثنين غادي تكون تساقطات ثلجيه ومرتفعات العلو ديالها كيفوت 1500 متر، قررت نجي لبويبلان. السلام عليكم خويا، كي داير؟ مزيان بخير؟ شي بخير؟ صحه مزيان. اش تعاود؟ انت بخير؟ مرتاح؟ شي مزيان. كنجيو ديما نحرثوا هنايا الناس هنا في الجبال، وراك عارف الناس فلاحه، ودابا الثلج كيطيح الحمد لله، الناس ناشطين الله يزيدنا من خيره. الحمد لله. وكانت شويه القضيه ناقصه، دابا الحمد لله الثلج طاح والشتاء الحمد لله القضيه غاديه تزين، غادي الفلاحه غادي نشطوا ان شاء الله. الحمد لله. اللهم لك الحمد لله يزيدنا من خيره. الصباح الاول عندي في بويبلان من بعد التساقطات الثلجيه. يا حمزه صباح النور، كي صبحتي بخير؟ الله يحفظك. هانيه كي داير؟ ارتحيتي شويه؟ مرتاح. هو هذاك. الله يحفظك. ايوا مزيان، غنجيب لك الماء السخون. واخا الله يحفظك. وهذا سي احمد قبيبح اللي استقبلني ورحب بيا كفرد من العائله ديالو. دزنا فطرنا ومن بعد الفطور خليكم معايا باش نكتشفوا هذه المنطقه. الحمد لله من طاحت الحمد لله. فاش غتنفعوا بها ان شاء الله؟ ايوا اي حاجه تنفع بها، العيون، الفلاحه، الكسيبه، اي حاجه اي حاجه. المهم البلاد غادي تحيا ويتحيا حتى بنادم دابا. ياك مزيان مزيان. راه الجفاف قهر بنادم، ودابا الحمد لله منين طاحت هاد الثلج الحمد لله كلشي غادي يتحايا. غير كيكون الثلج كيضرب وتكون الشتاء عاصفيه ما عندك فين تخرج، الا خرجتي راك كتخاطر براسك، خصك ما تخرجش حتى تكون الجو شويه عادي ويكون الطريق مشطب. ما الا مشيتي راه الضبابه والثلج وكذا راك كتخاطر بروحك، ما يقدرش تخرج الا كانت الشتاء والثلج والضبابه طيح عليك وما تعرف فين اش من جهه فين غادي. راه ديك الساعه كتمشي غير بحال الا كحرق وصافي. ما تخاطرش براسك. الله يرحمك الوالدين. ماشي شكراً مشكل بزاف. هاي بحال بحال مسيسي مصطفى نفس السميه. مرحبا بك يا سيدي. الله يبارك فيك. فين حنا دابا؟ حنا دابا كنتواجدوا في جبل بويبلان في دوار تسرة. ياك تسرة بشحال بعيده على مغراو؟ بعيده واحد 42 كيلومتر. مزيان. اللي بغى يجي مثلا شنو يخصو؟ اللي بغى يجي كاينين 2 طرقان لهاد البلاد هادي. كاين عبر رباط الخير، النقل ملي كتوصل لرباط الخير يعني كتولي في النقل الاخرى
النقل الجبلي ما كاين لا نقل سيري، هذاك هو اللي عندنا، ما كاين لا سيري. مزيان. انت الطاكسيات تيكونوا شي مرات؟ لا الطاكسيات قليل قليل. عاود نفس الشكل المغراوه، عاود كتوصل تما من المغراوه لهنا، عاود كتولي في النقل القروي. بالنسبه للطريق الثانيه الا جيتو من فاس كدوزو على تازه، ومن بعد كدوزو على مغراوه، ومن مغراوه كتجيو نيشان لبويبلان. المهم بزاف تعرفوا النهارات اللي تجيو فيهم، لحقاش انا فاش وصلت نهار لحد المغراوه مع 4 د العشيه ما لقيتش ترونسبور، والحل الوحيد اللي كان عندي باش نقدر نوصل لبويبلان هو خلص كورسه ب 300 درهم. بعد اللهم لك الحمد، يعني مقارنه مع السنوات اللي فات هادشي راه قليل. البلاد هذه كتشاهد واحد التساقطات ثلجيه كثيره، يعني كتكون بزاف. هادشي راه عندنا بحال حنا ولاد البلاد عندنا ماشي شي حاجه يعني. بالنسبه لي انا دابا هذا راه ثلج بزاف. هاي لا هاد البلاد 2016 2017 كانت ثلجه كثيره. ياه 2008 كانت شهر 3 كدز 207 من جهه المغراوه، ما كتبانش كتفوت ما كتبانش، كتسمع غير الحس ديال الطون غير دايزه. جوج مرات كنمشي انا بنفسي. امتى هادشي؟ 2016 مشيت من تمايا ها القنطره البراش مقطع ديريكت، جيت في داك الباب شهر جوج. دابا ما بقاش داك الثلج بحال لا ما بقاش. هاد 5 سنين جات الجفاف، راك عارف هادشي نقص شويه. وكيكونوا هاد البلايص عامرين في داك التاريخ. كان داك الدار ها هو لهيه الفوقاني ما كيبانش كاع، هذا التاتو انا بعيني ما كيبانش، ولكن كانوا ديك الساعه رحلوا جهه كرسي في الناس هربات. شي بحال هاد الوقيته زيرتهم الجفاف مع البرد كيجمعوا البرد كتجي ديريكت ما يبقاش الواد. ملي كتزق الثلج بزاف. الا جينا نهضروا على السنوات اللي فاتوا السبعينات و75 حتى الثمانينات 85 كانت كميه ديال الثلج كبيره. كيجيو التراكسات ما كيشطبوا، ملي جاو من جهه مغراوه كيوصلوا لنص الطريق، يعني كيكملوا الخدمه كيرجعوا الصباح باش يجيو عاوتاني يشطبوا، كيلقاوها عاوتاني واخا ما كيكون كلشي مادهم بحال ما داروا والو، كيرجع عاودوا من الخدمه من الديبار عاوتاني. ولكن دابا ناقصه ديال قول من 2014 لهنا الثلج قليل مع الجفاف، ونتمناو الخير هذه. ولكن الحمد لله ربي مازال عنده كل خير الحمد لله. وفاش كيقولوا كاين الثلج في مقدار في فازيلال ولا في شي بلاصه، عرف هاد البلاصه هذه مردومه. شكون الدريريات تبارك الله عليهم؟ بنتي هذه بنت اختي، بنتي وحده بنت اختي. اللي جا مرحبا به، غير هو اللي عنده ترونسبور ديالو خصو ما عندهاش مشكل يجي ملي كيصور غير الطريق اللي كنفتح. اللي ما عندوش يبغى يجي سياحي هكاك ما عندوش ترونسبور خصو يعرف النهارات اللي غادي يجي فيهم. الا جا على رباط الخير، على هرمو اللي كنقولوا هرمو سميه قديمه ورباط الخير سميه عاد الا جا على رباط الخير خصو يجي نهار الجمعه اولا نهار الاثنين اولا نهار الاربعاء، 3 ايام 3 نهارات في السيمانه. مزيان. الجمعه الاثنين والاربعاء يجي شويه بكري يلقى ترونسبور. ويعني غالبا خصو يجي على رباط الخير وصافي باش يلقى ترونسبور. الا جا على مغراوه غادي يحصل ترونسبور، خصو يكري. هاد ولا يجي كورسه، لا يجي كورسه. هاد رباط الخير يعني هاد 3 النهارات في السيمانه موجود. خصو يجي مع 10 الصباح يلقى ترونسبور، واللي بغى يجي مرحبا به يعرف البلاد. وكاين ما يتشاف، وكاين ما يتشاف بلا الثلوج، كاين ما يتشاف كان مناظر خلابه. البلاد هذه بويبلان هذه اللي عنده مرحبا به، اللي ما عندوش مرحبا به. الله يكبر بك. دابا انا راجع على طريق هرمومو اللي هي رباط الخير في 207 وغير 40 درهم.
كنتسائلوا دابا الا جينا لبويبلان فين نقدروا نجلسوا؟ كاين بزاف ديال الناس كيستقبلوا السياح اللي كيجيو لبويبلان. غادي نخلي لكم لتحت الرقم ديال السي احمد قبيبح اللي استقبلني هنا في بويبلان. وكاين حتى مصطفى مسيسي اللي عنده مأوى سياحي. عندي هذا المأوى المتواضع جيت كينغ دوم اوف سناو اللي كيتواجد اون فاس القمه ديال موسى وصالح اللي فيها 3192. النيميرو اللي بغى يتواصل معنا يصوني علينا في النمره 06 82 54 53 80.